أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفلق مكية. سورة الفلق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الفلق برب الفلق برب الفلق. برب الفلق. अब पूरी आयत को पढ़ते हैं। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक قل أعوذ برب الفلق मिन शर्रि मा खलक من شر ما خلق मिन शर्रि मा खलक من شر ما خلق वमिन शर्रि गासिकिन ومن شر غاسق वमिन शर्रि गासिकिन ومن شر غاسق इज़ा वक़ब إذا وقب इज़ा वक़ब إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر النفاثات ومن شر النفاثات ومن شر النفاثات في العقد في العقد في العقد في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد إذا حسد إذا حسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. جزاك